باهي guys، باش نحكي لكم حكاية vite fait خاطرني مزروبه، لازمني نخرج. انا قريت في ايطاليا، كلكم تعرفوا. عاد lycée اللي كنت نقرا فيه كيما فيه مسيح كان فيه يهود، قراو معايا يهود وقراو شوية مسلمين. كان في كل classe فما زوز ثلاثة مسلمين. عاد في رمضان كنا نقراو، نتذكرها في رمضان، عندها عامين، نحكي لكم في حكاية ما عندهاش برشا. عاد في رمضان نقراو، نمشي انا نقرا، هما ما عندهمش رمضان كيفنا، ما يصوموش. فشنية كانوا يعملوا؟ كانوا مخصصين معناتها صالة، قسم كيما نقولوا احنا كبير، فيه salle de bain حاشاكم. كانوا مخصصين المكان هذاك فقط للمسلمين، وكانوا حاطين فيه سجادات اللي نصليوا عليهم، وكانوا فما كتب قرآن، وكانت عندنا ساعة نخرجوا فيها باش نصليوا، على خاطر نحن نقراو من 8 متاع الصباح حتى الما ساعتين في ال lycée اللي قريت فيه انا. فوقتيش نص نهار نخرجوا نمشيو المسلمين نتقابلوا في القسم هذاك، وكان يصلي بينا، يصليوا بينا الاولاد المسلمين. كانوا فما les Africains، كانوا فما العرب زايده، اي انسان مسلم ينجم يمشي في الساعة هذيك خاصة بينا احنا ويصلي. ومن بعد كي نرجعوا لل classe شنو نلقى؟ انا personnellement شنو نلقى؟ نلقى ال prof والتلامذة والله العظيم اما يتفرجوا في فيلم، اما يستناو، اما معناتها باش ما يفوتنا حتى شيء. احنا ثلاثة أربعة كعبات المسلمين اللي نخرجوا من الكلاسات. باش يوريكم قديش بالحق معناها في بلاد ماهيش بلادنا، في l'Europe، في ديانة ماهيش ديانتنا، ويخصوا لنا صالة نصليو فيها، يعرفوا لي نحن مسلمين، في الساعة متاع religion اللي يقراوها هما، يقراو الديانة متاعهم، انا ما نحضرهاش، انا نخرجها. أم أم ما يستناو ما يبداو الا النقل انا ال cours متاعي ونخرج باش هما يبداو الساعة هذيك. بالحق تجي تفهم الدوخ. اكيد التوانسة تفهموا فيها على شنو نحكي. انا عندي ناس تبع فيا، ما نجمش نقول هنابير ونحكي فاش نقصد بالضبط، اما باش تشوفوا معناتها كيفاش ولينا، كيفاش وليت الدنيا، وكيفاش حاول تستوعب انت لهنا، حاول تستوعب وحاول تحط روحك معناتها في. سبحان الله العلي العظيم، والله سبحان ربي، سبحان الله.